بتاعتي. هنعمل دلوقتي غرزه الكشكشه. طيب انا دي بعملها بغرزه ايه؟ بعملها بغرزه الشلاله. طبعا انتوا ناسيين احنا خدناها في اولى اعدادي وخدناها في سنه خمسه. غرزه الشلاله بتبقى اصغر من غرزه السراب خلاص كده؟ يعني ممكن مثلا يبقى مثلا ايه طولها او عرضها مثلا دوت بيبقى حوالي ايه نص سم. دي اللي بعمل بيها الغرزه. طيب بصوا معايا، هاجي للمنطقه اللي انا عايزه اعمل فيها الكشكشه خلاص كده؟ يعني مثلا لو جيبه فهيبقى الوسط بتاع الجيبه، بس انا هنا عامله لكم في النص عشان تبان، تمام؟ هاجي وهدخل كده، انا الخيط بتاعي مش هعمل له عقده من تحت، انا هسيبه لان انا في الاخر هشد خلاص. ابتدي ان انا اعمل الغرزه. بصوا انا بعدت المسافه حوالي نص سم، هنزل واطلع. بصوا حوالي نفس المسافه. بصوا عليها، يعني هخلي المسافه بتاعتي متساويه. انا بنزل واطلع اهو. بصي الاول بدخلها من تحت عشان اطلع على ايه؟ على وش القماش، تمام؟ بصي هفضل كده اهو، شايفين؟ انت ممكن انت يعني ايه تمسكي تاخدي قطعه. بصي تعملي قطعه، بصي طويله ازاي، وبعدين اروح شده مره واحده خلاص. تمام، اكمل. لحد ما اخلص القطعه اللي انا عايزه اعمل فيها الكشكشه بتاعتي. انا كده خلصت اول ايه سطر، انا هعملها على سطرين عشان الكشكشه بتاعتي تبقى واضحه. السطر التاني بقى خلاص كده، بس برضو جزء ايه من الخيط عشان في الاخر خالص همسك واروح شده. احنا النهارده عندنا اكتر من غرزه المفروض هناخدها. انتوا بقى كلكم كده ابدأوا اشتغلوا وانتوا قاعدين. خلاص انت عرفتي هتعملي ايه، احنا سطرنا العينه بتاعتنا. ابتدي بقى اشتغلي وانت قاعده، هوريكي الشكل دلوقتي الاخير بتاعها. خلاص كده هقص الخيط، او مش مشكله هقص، انا بقى ايه هقصها مع نفسي. بص بقى همسك اطراف الخيط بالمنظر ده كده خلاص، وابتدي ان انا ايه هسحب، هسحب من هنا واسحب من هنا خلاص. الخيط ده معقد ولا ايه اللي عقده كده؟ طيب تمام، يبقى انا لما اعملها سطرين بصوا هتدي شكل الكشكشه بالمنظر ده كده خلاص. هي دي الكشكشه بتاعتي، تمام؟ خلاص يا حبيبه، تمام زي الفل. هي لولو، ماشي، برافو عليك يا زينه. ظبطي يا حبيبتي قدامك، ماشي. هيا فاطمه شديها بقى يا فاطمه. طب كملي، ماشي يا بسنت. مريم عينتك، ماشي زي الفل. خلاص عرفنا كشكشه، نخش على عينه تانية. بصي يا ولاد، الغرزه التانية اللي هي غرزه اللف او الكفافه خلاص، اللي احنا عملناها في المسطح. بصوا بقى هاجي لاخر القماش بتاعي واتني تانية خلاص، وبعدين ممكن التانية دي برضه على حسب المساحة اللي انا سايباها او الجزء اللي انا سايباه للتانية قد ايه. ممكن مثلا ايه في ناس مثلا تسيب 3 سنتي، يبقى ال 3 سنتي دول هتني ال 3 سنتي اهم، وهدخل منهم سنتي جوه، هيبقى مثلا كده باقي لي هنا ايه ال 2 سنتي. في ناس مثلا تسيب مساحة اقل من كده، فعلى حسب كل واحد هيسيب مساحة للتانية تديل قد ايه. واجيب الدبوس بتاعي كده، وقلنا يستحسن ان انا اثبتها بدل ما اقعد اعمل غرزه سراجه، يعني ممكن بدل الدبوس ده اعمل غرزه السراجه كتثبيت، ماشي؟ خلاص كده وابتدي اعمل الغرزه بتاعتي. بصوا لها بقى عشان كلكم تشتغلوا فيها. خلاص كده اهو ثبت،
الغرزه دي لما احب اي حاجه تتفك عندي ومش عايزه الخيط بتاعي يبان فيها خالص اروح عاملاها. خلاص هعمل ايه؟ قلنا هندخل كده في التانيه بتاعتي، هعمل غرزتين فوق بعض تثبيت، اللي هي الناس برضو اللي مش بتعرف تعمل العقده من تحت او مش عايزه تعمل العقده تعمل غرزتين التثبيت دول. ماشي، دول بيبقوا بدل ايه اهو، خلاص سبت تاني. تمام، بصوا بقى معايا الابره بتاعتك اهي سنها تمام زي الفل. بص هخش في القماش بتاعي، قماش نفسه، بصوا جنب الايه، خليني انا ماشيه جنب التانيه بتاعتي، بلاش اروح بعيد قوي كده، وبلاش لما اجي اخدها في التانيه انزل لتحت قوي كده، لا خلوني كده جنب التانيه بتاعتي. بصوا هدخل اخد، بصوا بسن الابره كده، بصوا اعمل كده، بصوا اهي خدت فتله خلاص، واروح داخله على طول. بصوا اهي، يبقى انا مش لازم ان انا انزل هنا ولا انزل هنا، خليني فوق كده. تمام اهو، ادي اول غرزه خلاص. طيب اكرر اللي انا عملته ده لحد ما اخلص الجزء اللي انا عايزه اكله اهو. بصوا بسن الابره، بسن الابره اهي تمام. خلاص شايفين انا ماشيه هنا ازاي، ما اخدش اخدها من هنا ولا اخدها من هنا، زي ما انا ماشيه. لو جينا بص ورا، بصوا الخيط بان اهو، ومع ذلك بصوا هو مش باين. خلاص كلنا يلا نشتغلها. هاي حبيبه الدنيا ماشيه تمام زي الفل. زينه تمام، ماشي يا شهد تمام، بطه تمام، بسنت الدنيا ماشيه حلوه، شاطرين. هيا مريم تمام،